خوتي، حبابي، صحابي، la famille، العشران. دفع الطنك. ودفع لي الطنك اخويا رضوان. السلام عليكم les fans ديال خويا حشاشه من طنجة حتى الكويره، وهاشتاغ صوفي الميمة وديما حشاشه. صافي. تحية لخوتنا كاملين، تحية لخوتنا كاملين من طنجة حتى الكويره، نعاودوها والناس كاملين، ونهار مبارك سعيد. وان شاء الله اليوم عاوتاني حشاشه كما العاده. الله يبارك الخوت. سليعه جديدة وهادي، وتحية للناس اللي كيسولوا علينا كاملين فين غبرنا. ان شاء الله غتكون اثمنه زوينة اخويا، غنديروا اثمنه زوينه، كلشي حشاشه اللي فيها شي حاجة كلشي غيلبس الحمد لله، واللي ما عندوش الشاور كاينه كرتونة ديالو، الحمد لله يجي اللي بغى يلبس يمشي فحال. الحمد لله هادشي اللي بغينا الخوت. والله الا تبارك الله راه كاين السلعة واعرة. اسمح لي اخويا رضوان، ها انتم الخوت، البوص، ال classe، السراول الخوت، هذاك الشيء الله يبارك، هذاك الشيء ناضي تبارك الله. والجاكيطات بحال هاد ال pièce هادي اللي لابس اخ رضوان، هادي راه بالقب، القب ديالها راه مضوبه للخوت. المهم ان شاء الله الخوت غادي نعرفوكم على السلعة، وكاينين الجينات اللهم بارك، شوفوا معايا التشاف كي داير. المهم كاينه السلعة تبارك الله، غندوزو معكم اليوم حلقة زوينة. كاينين حتى السيرفيطات قبلوا عليها، قبلوا عليها ياك، حلقة زوينة نكونوا خفاف على قلوبهم، قبلوا عليها. حنا الحمد لله ويكون فيها ثمن زوين. شوف اخويا شحال الناس الله يعمرها دار، وشي حتى الناس اللي كيعايرونا والله حتى ظريفين تا هما، راه المغرب حنا هكا، راه يعايرك يعايرك ماركي البيت يعنك، راه تحية لكلشي، راه حنا دايرين هكا. الله يسر جميع المسلمين، وحنا راه خوت في الاخر وحباب، الحمد لله خوت وحباب. واللي جا من طرف كاع 10 مرحبا به، وهاشتاغ صوفي المهمة وديما بام بام بام. وتعاونوا مع الخوت، وتعاونوا مع هذا السيد والله تبع، عاونوها ب les j'aime، عاونوها ب les j'aime والله العظيم، عاونوا تا هو راه ما كيخص تا هو كيوصل لكم المعلومة. المهم الخوت حنا راه كنتقاتلوا، وانتم راه كيبقى الراي ديالكم، انتم بغيتوا ديروها ديروها، ما بغيتوش راه كيبقى رايكم. وانا ان شاء الله الا كيتعاونوا معاك الناس راه ما كيطيحوش، كاين الناس اللي ما كيطيحوش زعما ذاك النهار بصح. المهم الخوت غنتعرفوا على السلعة ديال ال classe والسلعه ديال البرد، خلوا لي الاراء ديالكم والله ييسر لكم جميعا، وتحياتي لكم وتحياتي لخوتنا من طنجه حتى الكويره، وهاشتاغ صوفي المهمة وديما قشقاش. الله يبارك الخوت، اللهم بارك الاخ رضوان. شوفوا السلعة اللي دخلت تبارك الله، les sweats ديال البوص داكشي هربان تبارك الله، موديلات رالف، لاكوست، كالفان كلين، ارماني، جينات الهاكير. الله يبارك الخوت، تمنظروا معايا السلعة اللهم بارك. شوفوا السريولات الخوت ديال طومي شحال من couleur فيهم، هذا التوب ديالهم piqué. اللهم بارك الخوت، كاينه السلعة تبارك الله، الجيليات، جاكيت، بكوت ديال الخيط. شوفوا معايا هاد الشويبي هاد الغاف هذا، داكشي شبه حقيقي الاخوان. شوفوا معايا هادي ديال ال classe الله يبارك، هادي راه واحد تشوف فيها اللهم بارك. دابا ان شاء الله الخوت نعرفوكم على السلعة اللي كاينه وعلى الموديلات والاثمنه. هما كاينين هاد السراول هادو هربانين الخوت، هادو والله حتى هربانين ديال الماسيمو، فيهم واحد الثوب، ثوب ناضي. والجينات الخوت هما الله يبارك، حتى راه كاينه السلعة الخوت، كاينه السلعة ديال بصح. شوفوا معايا هادو ديال الرالف، ديال لاكوست، تيك الرالف. خويا رضوان نبداو لهم اخويا بالسلعه هنا باش ندخلوا للمحل. نبداو ب sport. سيس. بالنسبة هنايا القبيات هادو ديال المونكلر، هادو مونطوني الله يبارك الخوت. la finition هادي فيها 3 couleurs ولا 4 ديال les couleurs، فيها هاد الخضر هذا هاك بعدا شوفها اللهم بارك الخوت، نقية نقية هادي طريزة، هادي شوف ديالها غليظة الخوت، هادي مونطوني. بالنسبة لهادي اخويا رضوان les tailles اللي فيها، هادي السروال ديالها bleu marine ولا noir؟ سروال noir. noir هانتي، هادي سروالها noir. ها ال noir ديالها، سروال noir. ها هو دوزو دغيا باش نكونوا خفاف شوية. اش زيد ال bleu marine، ال bleu marine. زومي على la couleur bleu marine. وكاينه الزيتيه، السروال ديالها noir، والسروال راه تجيب بالسلسلة حتى هو راه نفس الخدمة الخوت، الله يبارك. داكشي ناضي، هادو سخان. هاد بالنسبة لهذا خويا رضوان، دير هادشي ولا ضرب هاد دابا. شحال غيبقاو هادو؟ هادو خويا اش 580. 580 ثمن زوين اخويا، اش qualité راه زوينة. باش ندوز هنايا الرالف، كاين هاد الرالف هادي piqué الخوتي، راه دخلوا فيها 4 ديال les couleurs. هادي piqué هادي الخوت، ها السروال ديالها هو السلسلة. جبد لي اخويا رضوان. ها انا اخويا اش هي الصراحة خاصنا نجيو لنا الضو. هو كاين حتى هنا راه باين كيفاه. صافي هادي فيها 4 ديال les couleurs. ها انت اخويا اش باش يزوم بنادم. هادي نعاود اللون في اللون، اللون في اللون. تشوف piqué اخوتي، التوب هذا راه مليح تبارك الله. ال piqué اش راه ها انت حتى انا اللهم بارك. انا اخويا اش piqué المليح الصراحة، باش تعرف وصافي. هي والسروال، السروال ديالها نشوفو كي داير. هادي ال classe، هادي السيرفيطه ديال ال classe هادي اش باندا كي دايرة. دور اخويا face، هانتوما الخوت الجيوبه حتى هي راه بالسلسلة، والعود راه مفيني تبارك الله، واكل رزقو. ياك اخويا ضارب طريح. دوزو les couleurs اخويا اش بسم الله. في هاد la couleur هذا، في هاد الزوجي حتى هو اللهم بارك. ها هو اللون في اللون حتى هو. شلايبه الضريبة ديال الابيض حتى هي كهابطه مع الابيض هذيك. بسم الله. فيها هذا سيدي، هذا شو تلفو هذا مع هذا. فيها هذا تبارك الله classe هذا اللون هذا. اش كيدير ال blanc cassé؟ لا classe هذا الباج هذا الصراحة، noir foncé وبطبيعة الحال ال bleu marine. bleu marine. وسولني على الثمن. شحال اخويا رضوان هذا؟ قول لي شحال الثمن؟ 440 درهم. 440 ثمن ايفون كيف. لا هاد ال piqué هذا انت راك عارفني اش كنجيب ال piqué المليح. الله يبارك. زيد نشوفوا ديك التيك اللي حداها. اييه هاد التيك هادي دخل فيها هاد اللون وهاد اللون هذا. هاك اخويا هادي مدوبله ياك؟ هادي اخويا اش هادي راه هادي اللي فيها المبره ياك. هادي مليحة الخوت. هاد اللون البيض يلاه جابو رضوان كاع ما كان عنده من قبل. وكاين سرواله noir صارعين لا تواشي الاخوان. هادي راه ما نعاودش لكم، راه سخونة ديال بصح. اسريويله اش اسريويله اش. وهادي راه مختومه على الاخرين الخوت اللي فيها الجيب القدام. سنيسله وتشوف واقف الخوت هذا مو براش اش. والله الا تشوف واقف الصراحة. الناس هاد السلعة راه خداوها تاعي، راه عارفين ماشي شي حاجة جديدة عندي اش. 3 سنين ما كنبيعوش اللي فات. بالنسبة لهادي اللوانات اللي فيها، هادي اخويا اش اللوانات اللي جاو دابا جداد. كاين هذا، كاين هذا ال bleu ديال ديغو واعر شي هو هذا حتى هو لون خطير. هذا بقات فيها ال XL وال double هذا باش نوضحها، بقات فيه XL وال double، وهذا باقي فيه من ال médium ال XL، ال double ديالو تباعش. وجبت الزرع ديالو حقه، الزرع ما جبتوش. وهذاك اللون الابيض الطايات اللي فيه من ال médium ال double اخويا. الثمن؟ نعم اخويا شحال؟ الثمن اخويا غندير فيها ثمن زوين، كانت 550 550. وهذا اللون هذا ما بغيتش نجبدو حيت déjà راه كان عندي هذا اللون عاودتو، هذا اللون عاود جبتو. حتى هو فيه طايات، هذا عاود جبتو 550. ثمن زوين اخويا 10. انت راك عارف شحال داير هاد السلعة. كاين هاد لاكوست ديال piqué اخويا 10 حتى هي لاكوست piqué هاد الايامات راه هو اللي خدام، هو tendance. لا piqué ديال ديال البارسا. اللهم بارك الخوت. هادي لا هادو هي نفس الخدمة ديال الرالف، هادو classe، هادو piqué مليح classe، ما فيهش ما برهاش، ما فيها حتى شي حاجة ديال بنادم باع. قبيه بسروال خوت، سروال فيه الضريبة ديال لاكوست. دوروا face اخويا. انا خويا الجيوب بالسلسلة ودنيتو خدمة فيه مليحة الصراحة. زيد اخويا رضوان. كاين هاد اللون فيه هاد اللون باش ندوزو دغيا. كاين في هاد la couleur هذا، فيه هاد الزيتي هذا تا هو واعر، تا هو اللون في اللون، في اللون، وفي هاد لاكوست طبيعي ديال لاكوست. بالنسبة لهادو شحال غيبقاو؟ 10 نص ثمن اخويا، 10 440، 440 ثمن زوين اخويا 10. الله يحفظك. ما راه عارفش البيكه راه كيديرها بوحدو شحال. زايد اخويا رضوان، دابا ندخلوا للداخل. اللي حبات خاطرك او السيرفيطات. اجي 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 اجي، نسينا ال mouclé. اجي هز هاد ال mouclé تاعي، اجي نسينا. اللهم بارك. دخل الزود، دخل للداخل اخويا رضوان الشباب. انا الخوت هاد ال mouclé هادي يلاه دخلات جديدة حتى هي، هادي راه بالمبرة، هادي مكونفلية. حتى هادي الا ضربتي على la sienne هادي الاخرى، la sienne شو la sienne كباك مبرة من الداخل عاد سيليكون. خوت والله الا اللهم بارك. عرفتي هادو راه سخان ديال بصح. حتى ما قديتش نكمل الفيديو داكشي هادي السبب مقدمونا نحطها. اللهم بارك. بالقب ديالها، هادي بالقب ديالها خويا. شحال فيها من couleur؟ ماشي زومي من هنا. Noir فيها ال noir ال gris، أربعة ديال les couleurs، أربعة ديال les couleurs بلا من الثمن ديالها اخويا. هذا اخويا 10 باش كلشي normalement خاصها تكون ب 600 درهم. 550 10 550 بركة فيها وثمن زوين وخدمه نقية. مشروبات كلشي ديالهم 10 صاحبي. حتى كحال ديك اللي دير مع الناس انا صاحبي، راه الناس عارفين اللي كاين اخويا رضوان، عارف اللي كاين. الضحك والنشاط باش ما نبيعش ليك. ها هو فيها العدد الله يبارك. دابا دخلني لل classe شوية. اجي اخويا دوز لل classe. زيد اخويا. وحقا نسينا نساليو sport 10 في خاطر كاين هادي. غندوزو ليهم، ما حد هنا كاين الضو. الله يبارك الله يبارك. هادشي اللي هذا ناضي، هذا فيه les tailles رضوان تا هو. الثمن ديالو يمكن تباع ال médium تباع ياك. ال médium وعلى large. هذا noir، هذا noir وال bleu، فيه ال noir، فيه ال noir وال bleu marine، فيه ال noir وال bleu marine. هذا ديال الناس classe هذا. ال bleu marine ديالو، ال bleu marine ديالو. وفيه حتى هذا ال marron هذا، ما بقاش هاد ال marron. لا هذاك bleu noir هذاك ياك. كيبان مع الضوء. ها هو ال bleu marine تا هو. la pièce تبارك الله. انت ديال هذا راه les vrais riches هذا ياك. شي زويون كيخلي العدو يبقى يحقق تيحماق. بالنسبة لهذا الثمن ديالو هذا خويا 10 ثمن مزيان. يسمحوا لي نخدم ب 35 300 درهم. 300 درهم ثمن زوين اخويا 10. زيد قلنا les tailles ما بقاوش الميديومات، هذا لا بقاوش medium، داو مشينا ساحل بادي من السمول. لا بادي من ال médium. ال médium هذا ما بقاوش فيه حتى هو les tailles. les couettes ديال الخيط هادو هادشي اللي بقى فيها 10 بقات فيها هاد البياسات هما اللي بقاو. شحال غيبقاو هادو؟ ما فيهش الهضرة 10 5 180 درهم ما فيهش، ما نحيد لك 100 ريال. يلاه الخوت بنادم يجي هنا البياسات باقيين. وهنايا هاد الموديلات الجداد. هذا موديل جديد. هذا موديل جديد ديال الراف. هذا ناضي ضربت عليه قبيلة. بالنسبة لهذا اخويا هذا 230 درهم اخويا 10. هذا كيبقى ب 230. وهاد لاكوست هذا لاكوست او فيها الطايات 10. ندير مع بنادم فيهم زوين هادو 10. او فيه شي 5 بياسات ندير معاه فيهم الرجولة. شحال؟ 150 درهم 10. 150. هذا راه يلقاوهم عقلوا عليهم الخوت في هاد البار هادي هنا. دوز معايا دابا السريولات ديال طومي هادو اللي هنا. هادو لا طوال دخلتو حق نسيت الناس وصاوني ودخلت. جبد لي ديك الخزيره واللي لداخل. هذاك اللي تشقيش. هذا ماسيمو. هذا ماسيمو. الخوت شد لي اخويا رضوان الله يبارك. بالنسبة لهذا les tailles اللي فيها خويا هذا خويا من 32 ل 38. من 32 ل 38 فيه هاد ال couleur هاد الزيتي زيد و blanc cassé وهاد اللون هذا وهذاك اللون وفيه هاد اللون هذا. سرح لي هذا وفيه هذا حتى هو. هانتوما الخوت شوفوا معايا، شتو معايا ال pièce. سرح لك هاد اللون، سرح لك اخويا هاك. ضاربك البرد اخويا. لا راك تعيان اخويا راك عارف. الله يجيب الشفاء اخويا. خوت هادو ملاح والله حتى ملاح هادو في التوب ديالهم. زيدو قلنا كاين هاد ال blanc cassé. شوفوا معايا الخوت ال couleur كي داير. على couleur زوين ياك. ناضيه. هادو بشحال غيبقاو اخويا رضوان؟ هادو 230 اخويا 10. 230. وهذا ديال طومي. هذا طومي تا هو 230 هذا تا هو. واللي خدا جوج اخويا رضوان قيوقيوات ضروري. واه شوف ما كنخسروا الحمد لله تا واحد. اللي كيجينا بنيتو راه كنتعاملوا مع بنيتو. ها انتم الخوت الله الاخ رضوان راه كيتعامل، اللي جا عنده راه كيدير معاه قيوقيوات كيمشي ناشط. بالنسبة لهذا اخويا رضوان طايت من 32 32 38 10 couleur الخوت. ها les couleurs ديال طومي. هذا راه الماسيمو. وهنا يا خويا رضوان هنا راه الخلعة هنا. هادو راه la gamme، هادو ديال ال haut de gamme، هادو 10 مابقاوش les tailles وغندير معاهم ثمن زوين فيهم هاد السليم. دور ليا face. الله يبارك. هذا البوص فحال الجين، هذا فحال la toile تشوف فيه واقف. والله الا خوتي لا توب واعر هذا الصراحة. هذا كلاسيك 10. هذا les tailles اللي فيه ما بقاوش فيه الطايات. ما بقاوش les tailles، هادشي اللي باقي في السلعة اللي باقي فيه هذا ال marron هذا. هذا تا هو هذاك. هذا بلاتي هذا موديل خاوت جا. هاد فيراغامو، هذا فيراغامو. هذا شحال من couleur فيه؟ فيه الزرق، couleur الزرق كاين هنا فيه الزيتي ومخلطين هنا les tailles الخوتي. وهادو راه كلاسيك ديال الناس اللي باقي. شحال تخليهم هادو؟ هادو حتى الاخر نقول لك. قول لي 250 300 درهم دايرين هادو. 250 حيدنا 1000 ريال. زيد كاين طايش حيت ما بقاوش طايش بزاف. ها شو دابا des grandes tailles هادي اللي كيلبس taille كبيرة. هذا فيراغامو، هذا كيلبس classique taille كبير. دور اخويا رضوان. جوج انسان. هذا ثلاثة انسان على 10. تبارك الله ثلاثة انسان. هذا شحال غيبقى اخويا؟ 250 10 هاد السلعة هادي ما بقاوش الطايات. درت فيها هذا ما بقاش فيه الطايات باقي. هذا راه عاود باقي فيه شي بركة حيت راه شي عقلتي شحال وفيه ال noir ديالو. ولكن راه كاين طايات جوج طايات معاودين. 250 درهم الخوت. راه كاين اللي فيه جوج طايات معاودين. وهادو الخوت هادو جاو عاوتاني les tailles ولا تاهما؟ هادوك اخويا عاود جبتهم عاودوا تباعوا عاوتاني. ياك ما نكذبش عليك. ما كنتش كنتسحب بياسات. ما كنتش كنتسحب كلشي عزلي لي فغي غيش. هذا medium. والله يا الخوت الا تشوف فيهم واعر. هذا تحياتي لخويا السيمو. كنسيت هذا راه عاود لقيت فيه بياسات لواحد السيد حاج نبيل. شوف واعر صراحة. نسيت ليه على واحد السيد الحاج نبيل ملي دابا دوينه نسيت على النمرة ديالو وكنبغى ال XL في هذا وما بقاش. جبتيه دابا وعاود جبتو لقيت فيه واحد شوية، جبت فيه واحد البياسات ولقيت ال XL. المهم انا باش نديكلاري ما حق في الفيديو حيت نمرتو تلفات ليه. صافي الا شي كنخدم عندي زاكنه وبغى هذا وما بقاش. سرحوا اخويا رضوان. الله يبارك. هذا راه فيه واحد الكتبة الخوت راه بالليزر كاع ما كتبان. بالنسبة لهذا اخويا رضوان هذا اللي جبتي فيه دابا فيه X large بعدا pièce ديال ديك اللي قلنا ديال داك السيد. هما فيه بياسات. بياسات تما صافي. هذا ما بقاش. هذاك ما بقاش. شمن taille؟ small؟ لا هادي medium، هادي سمول ديال رشيد. ياك. ايوا. تحياتي. ايوا رشيد فاس. تحية ليه وتحية لهشام ولدو. تحياتي للوالدين ديالو. هذا ناضي هذا. وتحياتي حتى للسيمو ناس الرباط. لا تحية بزاف. تا هو خداه ناضي. تحية لداك السيد ديال البركان اللي دوينا معاه داك النهار. والله الا تشوف واعر هذا الخوت الصراحة. راه تجيو هنا وتشدوا السلعة، انا كنوريكم وكنقول لكم اللي كاين، ملي تجيو هنا راه غتزيدوا تاكدوا اكثر. وهذا اللون هذا بقات فيه pièce. شمن taille هادي؟ medium. medium هي اللي باقا. واعرين هادو، واعرين الخوت الصراحة. صحاب ال classe غيتبرعوا في هاد البياسات. copie ولكن راه خدمة واعرة. زاد اخويا رضوان هادو شحال غدير ليهم؟ فينهم 250 هادو. 250. وهذا حتى هو راه جا البوص بلا ما نجبدوه. piqué هذا ياك؟ واحد ال piqué ناضي هذا، ماشي فحال الاخرين. بالنسبة لهذا الطايات اللي جاو فيه، ها هو فيه الاخوان الزيتي وفيه هاد اللوين، هاد ال bleu marine وهاد اللون. حتى هو 250. بالنسبة للسروال ال classe راه هو هذا المدوبل، هذا الغليظ، هذا اللي فيه، هذا اللي مبطن من باقي فيه طايات حتى هو. هذا شحال حتى هو غتخليه؟ هذا 270، حيد من 30 درهم حيت ما بقاوش les tailles. 270. دور اخويا رضوان. دابا الطايات اللي بغى الطايات يتواصل معاك اخويا، يتواصل معايا نقول لي الطاي اللي كاين ولا ما كايناش، ويسمحوا لنا الناس اللي كنساهم اخويا 10 راك عارف علاش. هذا قلنا 270. دابا دوز معايا لهاد، كنطلبوا السماح للناس اللي كنساهم. دوز معايا لهاد السريولات هذا اخويا رضوان. شوية هادو سير تتقلب هاك عجبك هاد اللون. ها انتم الخوت راه فيه 6 ديال les couleurs، فيه هاد ال gris، فيه هاد اللون، هذا لون ما يشبه لون، وكل لون بالذوق ديالو. حياتي هادي. يا لون ما يشبه لون. الله يشعل الخوت هادو ماسيمو كلهم slim شوية، الناس اللي كيبغيو شوية slim مجموع. واحد تشوف فيهم الخوت، شوف ناضي الصراحة، شو الداخل ديالو كي داير. زوين تشوف مبهج ياك؟ مبهج والله الا بقيتي لقيتي المصطلح ديال مبهج خلاوها. تحية الناس مراكش ما نقول، تحية الناس مراكش. الله يلا الخوت الا سريولات واعرين. لا الاخر قلت ما نجي ما نقول، فهمتيني صافي عديتي عليه. عديتي عليه قلت ما نجي ما نقول. بالنسبة لهادو اخويا رضوان ثمن 10 تعرفتي الفول كاس. بالشلحه عاوتاني قلت. شلوح بلاد يا 10. زيد بالنسبة لهادو شحال غيبقاو الطايات منين؟ الطايات اخويا من ال médium هذوك لل trois. من ال médium لل trois. من ال médium لل trois. والثمن؟ الثمن ديالو راه قلنا لك ايفول كي 180 درهم، ولكن راه ما فيهش 10. الله يتا 180 تا واعر. راه دابا انت كتقول لي دير ثمن زوين. الله يتا ثمن واعر. لا دار لا ديرها. الله يتا ثمن واعر وبياسات واعرين الصراحة. زيد اخويا رضوان اتيني. هذا راه تا هو منهم. هذا ال style تا هو ديالو، ولكن هذا ال style اخر. هذا ال style اخر. هذا في ال bleu. هذا تحية الناس اللي خداو عندي، هذا هو اللي كان عندي فيه ال noir. هذا ماشي نفس الثوب ولكن عقلتي على هذاك اللي كان عندي فيه ال noir. واش عقلتي على هذاك اللي كان عندي فيه ال noir؟ في الاول خداوهم شي ناس. هذا راه كانوا وصاوني هذا ال bleu marine ديالو، ها ال noir ديالو اللي كانوا شراو الناس، وها ال noir ديالو اللي كانوا شراو الناس. صافي الله يبارك اخويا. مزيان دور فاصل. انا اخويا عشعاش شنو اللي كنخسروا الخويا عشعاش بالله. ال noir الخوت كي كيبان مبهج مبهج مقشقش. عجبتني. دابا نتعرفوا على الجينات ان شاء الله، راه فيهم العداد وفيهم موديلات. حق الماسيمو قبيلة. راه هو فيه هاد la couleur وفيه هذا حتى هو، فيه حتى هو الزرع ما كاينش معلم، حيت ما كاينش كيفاش نديرو. زيد اللهم بارك. هذا هذا تريكو ديال الخيط، هذا classe ديال بصح classe، هذا ما فيه حتى شي ضريبة، ثوب خفيف ورطب. ثوب واعر رطب، زيد اكد على رطب. راه شنو من عندي الناس اللي كانوا كيتفرجوا راه غيعاونوا راه غيضحكوا. زيد اخويا هذا شحال غيبقى؟ هذا اخويا والله يا خويا ثمن زوين بالله العلي العظيم، اللي 150 درهم بغيت نتعاون فيه. 150 كاين اخويا رضوان بالله، ماشي سلعه ديالنا كاع. زيد راه لي تجي يا ربي تسمع، ما بقيناش بغينا نقولوا بنادم. ها انتم شوفوا الكلام كي داير الخوت، شوفوا معايا البياسه كي دايرة. سبح لي يا خويا رضوان. ها شوف شو الجين كي داير الخوت، والله يتا الخدمة la finition، الله يبارك اخويا رضوان. هاد الكالفن كلين هذا غرابي، شحال من واحد كان كيسول على الجين كحل. هو à part هذا اصلا، شحال من واحد كان كيسول اصلا هذا الموديل، شحال من واحد سول عليه في الكالفن كلين، بغى في هذا الكالفن كلاين وما لقيناش. شحال غيبقى هذا اخويا؟ هادو 250. هذا 250. الجين عندي راه كتعرفني انا 3 سنين وكنبيع 20 في الجينات. زيد هذا الماسيمو هذا حتى هو. ها هو الخوت هاك، ما غنوريهم واحد. الموديل واعر، شي حاجة هربانه باقي ما تشافش في ال original. ان شاء الله اخويا. بالنسبة لهذا اخويا هذا دور الصدف باش الناس يعرفوا، حيت كاين واحد النوع كيبغي يصدف وواحد النوع كيبغي السلسلة. كاين اللي كيبغي السلسلة. هذا راه bouton. شد ليا face السروال. هذا سومي سليمان. دور اخويا رضوان. بالنسبة لهذا شحال غيبقى؟ هادو 10 250. 250 كلهم في هذا اللون. والطايات من 32 حتى 38. هذا اللون محبوب الجماهير. ها هو هذا نفس الموديل. هذا هو couleur اخر ديالو. هذا حتى هو خضر. دوز ليا موديل. ها هو فيه هذا اللون هذا اخويا. فيه ال noir، فيه هذا ثلاثة trois couleurs. ها gris noir، هذا الشيمي، هذا الشيمي خطير. شو الخدمة كيديرها فيها؟ لا finition، ما نهضرش على الجينات اخويا. لا ما نديرو اش اخبارك من الداخل ياك. لا باينين الناس راه عارفين اش كاين. دور هذا من الله، اللهم بارك. حيد اشقاش زيد دوز هنا لاكوست. عندي في هاد la couleur هادي هاكا اخويا اشقاش. هو حتى هو فيه من 30 من 30 من 32. هذا اش من 32 38 اش 38. انا اش الثمن ديالو 250. بلا ما نهضروا على الثمن. بدي خلينا نهضروا على الداخل بعدا عاد ندوي على الثمن. لا مليح. هناك اش دور ليا من اللور ديالو. 100% cuir. هذا فيه deux couleurs حيت ما صعيب نجبدو les couleurs كاملين. غنوريهم موديل ونقول لهم شحال فيه من couleur. هذا فيه ثلاثة ديال les couleurs. الماني. هذا فيه ثلاثة ديال les couleurs. هذا déjà كنت بعتو ذاك العام. خليه هكاك. نخليه محلو مسدود. تبان هذيك. فيه السلسلة هذا. السلسلة. هذا تا هو الطايات من 32 حتى 38. اش هادو هاد السلعة اللي كنجبد لك دابا من 32 حتى 38. سير اخويا. هذا راه قلنا فيه 3 couleurs. زيد تتسولني على les couleurs اللي فيه. كاين هذا حتى هو هاشا. الله يبارك. شفت فيه ال noir، شفت فيه ال noir وال gris noir، جوج لونات اللي فيه noir و gris noir. وال gris noir. شو هاد العود هذا الخوت كي جابو ال gris هنايا. سروال كبير. هذا حتى هو bouton. هذا حتى هو الصدف. هذا حتى هو bouton خويا اش انت. الله يبارك. اللي جات هذيك الحلبة خطيرة. خلي السروال بحال حل. نعم OK. الله يبارك الخوت، بياسه كتبان هربانه. دور اخويا رضوان. هذا les tailles من بادين اخويا 32 38. من 32 38. تحية لخويا صفوره باقي كنقلب ليه على ال grande taille. تحياتي لخوتنا كاملين. الهيغو بوس. هذا شحال فيه من couleur؟ هذا فيه 3 couleurs. هذا ثلاثة ديال les couleurs. وعيلا راه فيه حتى ال noir ما خفت نكذب. البوس ناضي. شو هاد البوس طرزه. هذا السلسلة. إكريك. حتى هو كيجي الخوت سوميسلي. دور من اللور رضوان خويا. بالنسبة لهذا حتى هو les tailles مناش من 32 ل 38. هذا فيه 3 couleurs. راه هادي راه حتى ال échantillon، حيت راه ما عنديش، حيت ما عنديش فين ندير السلعة. هذا فيه 2 couleurs ال diesel. هذا ديزل. الله يبارك خويا. اش راه تجينا من نهار هذاك بقى لقينا كيحسب لينا من تما مابقيتش كنبغي نحط المحل كله تجي. ما نكذب عليك مو خونا اللي كنا تحدينا فاش من تما مابقيتش كنبغي نعمر المحل. خوت راه كاينه السلعة تبارك الله عند رضوان، راه ديما الجديد. دور اسمح للناس راه ما كنساليش ندير فيديوهات بزاف، راه يطرا بوحدي. صح خوت الله الا السلعة ناضيه بالله مليح qualité تبارك الله. هذا تا هو من 32 ل 38. 32 38 اخويا اش طيب ديما ديزل. ايوا هاد هادو 250. وهاد الهاكيت جبت فيه ديكو. هذا جبت فيه. اش فيه noir حقا، هذا فيه noir وفيه هاد la couleur هادي. فيه noir هاد ال chimie وفيه chimie. هذا سنيسلة سلسلة خوت جينات راه ما نهضروش عليهم الله يبارك. كاين العادات. لا كاين في كراطن، نديرهم في كراطن. والجاكيطه هذه الجاكيطه المحبوبة ديالنا عشعاشه. ها هي جات الخوت الجاكيطه هذه، عقلوا عليها. ويلي صاحبي راه هاد ال Moncler هادي، هذا كان جاب رضوان داك العام. ها هي عاوتاني جات الخوت فيها واحد السويري، فيها سيري في هاد اللون. هذا جويب هذا. هانت ماشي ديكور، جيب. لا جيب، هذا جيب طمن فيه رزقك، وهذا ديال تكشي في يديك تسخن. شوف معايا اش les détails، الناس راه عارفين هادي، الناس الجداد اللي ما عارفينش هاد السلعة راه. هذا ال waterproof، هذا راه جويب. انا باقي غير عاوني لابسها. راه الجيوب الخوت، القب ديالها مضروبة فيه المونك. هذا عرفتي هادي تحضر راسكم يعرفوك الشفار، راهم يقولوا الشفار ماشي. دور من الله. جويب من الداخل، جويب هنا، جويب هنا، زوينة انيقه رائعة عندي. تبارك الله. هادي شحال؟ الثمن ديالها دابا 550 راه رخاص. 550 والله الا كانت. المهم ها هو هادشي اللي فيها، راه فيها الزرع، فيها الزرع وفيها ال noir. الا جينا نجبدو الزرع ما غنتقاداوش اش غنبقاو هنا. كاينه وحده الخوت اللي هربانه، هادي سكايا هادي. هادي الخوت بياسه تبارك الله. هادي راه برادا، ما ديريش فيها العالم. برادا ما ديريش فيها هادي. باندات واعرين فيها. السنيسله ديالها الخوت. دير لي فغيغيش باغي البرادا تكون هنا، بغاو برادا هنا تكون هنا صافي. ما باغيناش كاع هذيك جويب. هذا شو من الداخل كيدير الخوت سخون. والله حتى بياسه تبارك الله. سكاي زوين فاس الزمن العلاقة. هاد بياسه الخوت كلاسيكية. بالنسبة لهذا خويا رضوان شحال غتبقى؟ الثمن ديالها اخويا 10، الثمن زوين اخويا 10. دورة فاس هكا ولا هكا؟ فاس عندي هكا فاس. شحال غتبقى؟ هادي ثمن زوين 10، اخر شي 580. 580. لا نقول لهم لا 700 لا 75 لا حتى شي حاجة. مليحة الخوت والله حتى مليحة والله. والطايات مناش؟ من ال médium؟ من ال médium حتى لل double. من ال médium حتى لل double راه فيها ال série الخوت. لا فيها ال série. عندك هادي حتى هي راه جات الخوت. هادي ماسيمو. ماسيمو هادي مليحة هادي. شحال هادي غتبقى؟ هاديك اخويا 350 مليحة هادي. تيجي بنادم وراه جبنا. تحياتي لسنين الوحي. سنين الوحي بزاف ديال الناس. كاين اخويا اشاشين ندوزو دغيا باش نكونو خفاف دغيا، خفاف ظراف. هاكا زين العابدين. الله يبارك. هاد الهاكيط الخوت هذا راه مذوبل من الداخل. بلاتي اخويا من الشدة ديالو. نجبدو لك رجل والرجل الاخرى تيحلفها الله. حتى هي جبدها. ها هو من الداخل الخوت كي داير، مبطن من الداخل سخون. داوي على راسو. دور فاس. والله الا اش خبارك من الداخل. la finition الخوت، la finition. دابا عاد نشوفوه من على برا من هنا. هذا سرح لي ال pièce هذا. انا خويا اش هذا فيها ال bleu marine. فيها لا ال bleu marine وهذا اللي هاز دابا وال gris noir. واللي طاي معاه كمية محدودة راه ما بقاش. باش نوضح معاك. الثمن شحال؟ الثمن ديالو ثمن زوين 250 درهم. ما يقلبوش شي بلاصة راه ما يلقاوهاش في شي بلاصة اخرى. انا خويا ما عندي عين. هذا في ال gris noir الخوت هذا. والطايات؟ الطايات اخويا فيه من 48، فيه من 48 حتى 58. 58 زعما هي ياك. حيد هذا هي 38. هاك شو هادي هاد الارماني شفتي؟ هذا ال sweat، هذا ال Exchange راه هو. هاد كالفين كلين التوب ديالو double face. حتى هادو داير فيهم ثمن زوين اخويا 10، ما يكونش الثمن اللي داير فيهم 180. 180 درهم والله الا ثمن زوين. هما les couleurs الخوت. هادي راه السلعة ديال 250. وهاد الزرق هاد noir وهاد الزرق. هاد كالفين كلين هما 180. هادو تا هما والله الثمن اللي داير فيهم الا ثمن زوين 180 درهم الا فابور. هما كاين الماسيم، كاين ستوني سلوند، وكاين رالف، وكاين لاكوست. هادو كيبقاو ب 180 درهم ثمن زوين. عندك اخويا هادي ها هي جات عشانك. انا ملي كنشوف الحاجة كنضرب بها عام وما كتبانش ليا كنعاود نجيبها للناس. الله يبارك. حيت كنعرفها سلعه قليله. ها هي اش بسم الله. هادي شوميز الخوت راه كاينين. ها هما les chemises باش الناس يعرفوا. ها les chemises هادو ديال الناس classe. راه هما هادو اللي فيهم الدريات لعيبات، هادو تا هما ال classe. هادو راه العادة، هادو راه ماشي تشوفوا الاخوان. كراطن عامرين. شتا فاصل رضوان يديك. انت طير انا وياك. هاد لا مارتين هادي مليحة. شو هادي سمول تبارك الله وافيه. لا بالعاني كيديروا هادشي باش ما نلبسش انا. والله الا كيديروا معايا. تلبس XS ولا X large boys. دور اخويا رضوان. ها الطري والله. بالنسبة لهادي شحال كتبقى اخويا رضوان؟ ثمن زوين عشق 200 درهم والله يا خويا. لا ثمن ديال ما يلقاوش في الثمن. هنايا هادو شحال؟ هادو اخويا اش 200. كانوا ب 220 درهم 200. وهادو ديال هنا كاينين. هنا عندك هاد الرالف هادو 200 درهم. كاينه هادي 230. هادي راه اش فين معلقه كاع هي هادي. 230. 230. كاينه هادي اللي جا عندك قاد معاه. وهادو اللي هنا جديدة بقاو فيها الطايات. هادو اللي هنا هادوك اش 180. 180 يلاه سير حيد شفت. كاين هاد هادي لا ماشي كاينه مشات. كاينين هاد البياسات اللي بقاو كاينين. فيها ثلاثة البياسات، جوج سمول وحده واقيلا X، وحده large واقيلا جوج سمول وحده X large. والله الا كتبان فحال ال original مخدومة تبارك الله. بالنسبة لهادي شحال؟ تحية لادم اول واحد شراها. هو ادم هادي اللي كيخدم ادم. شحال؟ 200 درهم 10. 200 درهم يا خوت. والكانت هادي؟ فين هي الكانت؟ حتى هي 210 250 200 درهم. يلاه بقاو طايط ما بقاوش في هذيك. وهادي اللي بقات هادي ديال هاد البياسه هادي. هادي ديال لي فغي ريش. هاديك اخويا اش السمية؟ السمية 52. هاديك 56. 56. وكاينه هادي راه اخر كارطونه، جوج كارطونه خبيتها. شحال من واحد بغا وجبت كارطونه خبيتها. هادي فيها الطايات. هادي فيها الطايات. هاي وهادي حتى هي فيها الطايات. هاديك لا جوج بياس. هاديك ديك سالات. هادي الكارطونه ديالها الجامعة قلت لك جمعتي عندهم خبيتها تنجيبها نخبيها. هادي الخوت راه بياسه. تحياتي لخويا السيمو، تحياتي داك الاخ ديالنا خالد ياك ولا خالد هشام. شحال ديال الناس خداو فؤاد اكادير، بزاف ديال الناس كاع الناس كيلبسوا classe. شحال غتبقى هذيك؟ هذه اخويا 55 10 550. سلعه مليحة وال gris ديالها راه باقي عندي حتى هو راه كاين اللور ياك. كاين 200 هذا الخوت. عندي هذا السروال جا تفكرت السروال ارماني امبوري ارماني بلاتي diagonale المليح. هاكا اش هذا تا هو الجيوبه بالسلسلة. لا جيوبه بالسلسلة ضريبة. هادو شحال غيبقاو السراول؟ هادو السراول اخويا اش 230 درهم. 230. كاين هذا كينزو، هذا كينزو داك الثوب اللي عزيز على الناس. هذا الثوب double face. Double face لا هو اش فيها جيب اللور؟ لا فيها السمية فيها الكينزو. هادو شحال؟ 200 درهم. تا هو ماشي حتى كتعاود الهضرة كتعاود انا 250. الله يحفظك 230. وعارف انت هادشي واش كتعاود. الله تولف العشرة التاويه. هنا كاينين هادي ديال البيم. جات هادي جديدة الحال. تحية للحاج دخل لداخل ما كتبانش. اما الخوت les couleurs كاين هاد ال noir وكاين هاد الخضر هذا، كاين الزيتي وكاين ال bleu marine ديالو. اجي اش الزوم ماشي ماشي. حنا ما غنشريوش لايم جي اللهم يشريو سيرفيت. اش فينا دير لا تشوف diagonale تشوف مليح. اش راه قول هي تبارك الله. هاك السروال ديالها كما القب دور face. محترمه. اسمح لي، الجيوبه بالسلسلة. لا محترم، diagonale. هذه 550 اخويا. 550. راه les couleurs اللي فيها. هذا بالكحل، هذا باقي. هاد البراده هذه في الزيتي. كحل بالكحل. هاد البراده في الزيتي. غادي شريطه يا خويا. اش غندير فيها؟ pièce médium هذه وسروال. 65 اش. 650. بقات pièce الخوت في الزيتي. ما بقاتش عند مواليها، ما بقاتش. médium هذه. الله الا اللي كتابت ليه بصحته. الرالف. هنا اخر ما غنات الرالف. اش ها هي اخر ما غنات الرالف. جين رالف هربان. اخر ما غنات pièce. اللهم بارك. اخر ما غنات الرالف اخويا. اش الله يبارك اخوتي. واخا copie اش ولكن خدمة واعرة. لا زعما كنقول اخر ما غنات الرالف، حيت باقي ما دخلش هاد الموديل عند l'original. fourniture مطبوع، كلشي مطبوع. شوف بلا ما ندوي عليها عشعشه. لا شوف واقف تبارك الله، تجين مليح. بالنسبة لهذا les tailles اللي فيه، هذا اخويا عشعشه كيبدا من ال 40، من ال 48 حتى لا من 32 قول حتى ال 40. من 32 حتى 40. فيه ال gris noir ديالو، فيه ال gris noir ديالو. الضريبات اللي فيها عشعشه. كاين الكولان تشارك. شنو les détails اللي فيه؟ لا فيه خدمة زوينة، خدمة مليحة. قلب اخويا عشعشه في هذا اللون، في هذا اللون تا هو، في هذا ال sablage هذا. بلاتي هذا حتى خصنا نعطيو قيمة ديالو هذا، حيت هذا راه تجين تبارك الله. لون واعر. هذه هي الضربة الاخرى ديال الرالف. لون ناضي تبارك الله. الخدمة ديالو اخوتي، الزواقه في الجيب. هانتوما الخوت ال gris noir. ايوا هذا جهدنا 10. الله يبارك خوت. والله الا تعرفنا على السلعة مع الاخ رضوان، تعرفنا على موديلات، طولنا عليهم ياك اخويا، طولنا على الناس. قلنا راه المحل حقه راه كاينين تيشورتات هنايا، كاينين les survêts، ال stock. عندي stock باقي، راه stock، راه السفليات، راه السفليات، راه السلعة. باقي عندي السراول ديال هذوك البيكيني تساول بوحدهم. اللي جا عند الاخ رضوان غيتعامل معاكم. شوف فيه اش سير، انت راه عارفك انا كتقلب على هادشي من هاوتا هاك 100. 100 درهم هادو ديال لامارتين. سير 100 درهم. زيد باقي ما تجبد هاكا 100. سير صافي هاد جوج بياسات ولا كلشي؟ لا هادو يلاه دير لهم 100 درهم عشعاش. كلشي 100 درهم هنايا وتا هنا ولا هنا؟ لا هادو عشعاش 150. هادو عشعاش والله اللي كيلبسهم كيعاود باقي يمكن الناس كيجيو يشريو لهم عشعاش. هذا polyamide هذا والله الا باقي بنادم كيجي يشريهم بالله. المهم هادو الخوت هنا راه 150، هنا راه 100 درهم. جيو عند الاخ رضوان راه غيلقاو. وهادو راه باقي عندي دوبلات، وهادي والله تندير مع بنادم فيهم زوين بالله، ما يلقاوش هاد السلعة والله ما يلقاو. العام يجيو ياخذوها بالثمن. بولوات 130 درهم عشعاش. 130. جيو لهاد البار هادي الطاجيره هادي وقشقشو. هذا هو تقشقيش عليه عليك اخويا قشقاش. وكاين هذيك الكرتونه اللي فيها في سبيل الله، حتى هي راه باقيين بياسات، يجي بنادم في سبيل الله. عرفت فين هي راه سيف ديما كاين. لا عرفت فين دارهم. المهم راه كاينين بياسات، خوت بياسات في سبيل الله. وبالنسبة للناس عشان واحد الكلمة، شاد بيلات ما كاين لا 100 درهم لا 100 درهم. شي هادو اي واحد من حبابي غيتقدم من عندي راه غنعطيه cadeau ديالو وصافي، سير الله يسر الامور. واللي بغى تا هو يشري، عرفتي علاش انا والله ما باغي نبيعهم ب 100 درهم ولا ما نعطيهم cadeau. واللي بغى يشري ياخذ ب 100 درهم. انا ما نكتبش عليك، هادو نعطيهم cadeau للحباب. اللي يجي يشري من عندي بياسات من الحباب راه غيدي من عندي pull ديالو cadeau، سير الله يسر جميع المسلمين. وهذا راه باقي عندي تا هو خويا عشاشه. خوت راه كاين 100 درهم، انا ما جيتوش قشقشو هنا راه ما كاين والو. 350 رباعه. يلاه هادي ديال ال haut de gamme فالونتينو. ما علينا حنا الخوت نقشقشو لكم السلعة ومرحبا بكم. اش نقول واحد الحاجة، الناس يسمحوا لي كنسى شي ناس وبنادم يعاود insister عليا يعيط ليا، الله يرحم والديه راه حيت راه. الله يحسن العون. كدوخ والله، راه كيبقاو فيها شي ناس كنساهم، وتحية لهم كاملين، وتحية لخوتنا من طنجه حتى للكويره. بام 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 بام، hasta luego، #صوفي المهمة وديما.